تصدر الاولمبي الباجي اللي كان في تنقل صعيب للطيب المهيري بصفاقس وعاد بنقطة ثمينة من غادي. نمشيو مباراة عماد زهمول، مهدي قاسم، عماد جلاليه وعاطف بن حسين. للجولة الثانية على التوالي النادي الصفاقسي يستضيف على ميدانه واحد من أبرز الفرق اللي تألقت منذ بداية الموسم. بعد تعادله مع طارق جرجيس، ال CSS يواجه الأولمبي الباجي اللي ما عرفش الانتصار على النادي الصفاقسي كضيف منذ جانفي 2003. الأولمبي الباجي بتشكيلة مثالية، المدرب سانتوس يختار السكوحي، الحميدي، الحباسي والتراوري منذ البداية في تركيبة أنهى بها بامتياز مباراة الجولة الفارطة. النادي الصفاقسي يضغط منذ الدقائق الأولى، 1-2 بين هشام بكار والسكوحي، بكار يوزع، اسكندر الصغير يحط الكرة في الركنية. النية واضحة من أبناء فريق عاصمة الجنوب المباغتة منذ البداية. الأولمبي الباجي يلعب الهجوم، عبيد الماكني يفك كرة هشام بكار، يمهد الماهر بالصغير، دفاع النادي الصفاقسي يحسن التغطية ويحط الكرة في الركنية. فرصة بفرصة في أقل من 10 دقائق، وريان الدربالي اللي كان أسبق على كورته يتوغل، يسدد، كرة ترجع من دفاع الأولمبي الباجي. الإجابة تأتي من كرة ثابتة للأولمبي الباجي، ماهر بالصغير ينفذ مخالفة مباشرة، دحمان يتألق ويحول الكرة بصعوبة للركنية. وبنفس الطريقة يجيب النادي الصفاقسي مخالفة نفذها أشرف العباسي، بن شريفية يتدخل في الوقت المناسب. مرة أخرى دحمان يأكد جاهزيته في المباراة بعد كرة ثابتة نفذها ربيع الحمري ترجع لسيسوكو، كرة حولها دحمان للركنية. وشوط أول ينتهي على التعادل 0 من الجهتين. جزء ثاني من اللقاء ما اختلفش على الأول، البداية تنطلق من جانب النادي الصفاقسي، مخالفة نفذها سكوحي ما كانتش بعيدة على المرمى، ثم كرة توصل للحباسي، التحام مع ريان الهمامي يسقط على الميدان، يطالب ضربة جزاء، الحكم اللي كان قريب من العملية يعطي مخالفة الأولمبي الباجي. المدرب يامن الزلفاني يقحم محمد الهادي الحدوشي في تشكيلة الأولمبي الباجي، وألكسندر سانتوس يعزز الفريق بالظهيرين فابيان ويلي ويوسف بشا اللي كان قريب بالتهديف، ياخذ كرة من بيدروسا يسدد محاذي المرمى، ثم كرة طويلة باتجاه عمر بن علي اللي انضم للتشكيلة، بوبكر الكناني ينجح في اللمسة الأخرى ويحط الكرة في الركنية. الأولمبي الباجي يضغط من جديد، يتحصل على مخالفة نفذها ربيع الحمري تضرب على الشباك الجانبية لحارس دحمان. الحكم يضيف 7 دقائق، النادي الصفاقسي يضغط على منافسه، روبن هيباي يمد كرة لموسى كونتي، فرصة هدف تضيع CSS، ثم توزيعها باتجاه فابيان ويلي، كرة فوق المرمى، ومباراة تنتهي على التعادل السلبي، هو الثالث على التوالي للنادي الصفاقسي. والأولمبي الباجي ما يعرفش الهزيمة المباراة العاشرة على التوالي في البطولة بين موسمين حقق فيهم 8 انتصارات وزوز تعادلات. اليوم شفنا معناتها CSS اللي خير من الماتشات اللي فاتوا، بنات على 30 minutes ولا 40 minutes اللي لعبتهم contre جرجيس، فما عندها ملاعبيه de qualité، قرينا بالكدا المنافس، سكرنا المنافذ que ce soit individuel ولا que ce soit collectif. حبينا معناتها نربحوا الماتش اليوم، mais 3 1 point معناتها ضد فريق معناتها مجروح، فريق يحب يرجع لل équilibre نتاعو، مش خايب معناتها surtout déplacement يخلينا ديما نحن الاولانيين. N'a pas de satisfaction avec 0-0 contre une équipe. مانيش فرحان بالتعادل ضد فريق رغم انه يحتل المرتبة الاولى في البطولة، لعب دفاع وكان ممتاز. Bien sûr heureuse d'un résultat. اعتقد انه التعادل ما كانش عادل بالنظر للي قدمناه، لكن ما نجمناش نسجل. آخر 10 دقائق 3 أخطاء منهم واحدة تستحق ورقة حمراء واضحة تغفل عليها الحكم. تعادل سلبي.